आवाज तक सुन सका मैं न गज़वात में मुशरिकों से लड़ा मैं न हिजरात की लज़्ज़त हुई मुझको हासिल न हो पाया अंसारी की साथ में शामिल नबी आप जिस दम पे गारे हीरा में कोई ज़ाडेरा भी न पहुँचा सका मैं नबी आप जिस दम पे तोरो हीरा में कोई ज़ाडेरा भी न पहुँचा सका मैं मगर सच है ये भी कसम है खुदा की मोहब्बत मुझे आपसे नबी जी सल्ले अला सय्यिदिना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम سيدنا محمد بن عبد الله عليه من الله أفضل الصلوات وأتم التسليم. وبعد، فإنه من بواعث السعادة أن يشرفنا في بلدنا العريق وفي مركز دار الأيتام سماحة المفتي العلامة الفقيه المحدث فضيلة الشيخ محمد تقي عثماني حفظه الله ورعاه. فلقد جمعتنا ساعة السرور والفرحة والبهجة في مقر دار الأيتام، حيث نحظى بصحبتكم في هذه السعيعات القلائل. فلقاء المفتي الموقر وجميع الضيوف يعتبر سعادة في حد ذاتها لا تدانيها سعادة، فلله الحمد والمنة على أنه أسعدنا بهذا اللقاء المبارك. فنرحب بكم من صميم قلوبنا ترحيب الأهل وبهذه الكلمات القلائل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله يعلمك آمين الله يجزيكم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له